يسعد مساكم، ازيكم؟ انا مروه الشافعي. هنعمل النهارده احلى طبق كشري خطير، هنعمله في البيت. نضيف اكيد وتحفه وطعمه احلى من بره كمان. ضروري تجربوه بنفسكم عشان تشوفوا قد ايه هو يجنن جدا وسهل خالص. انا عندي اول حاجه هعملها الحمص انا غسلاه وهنقعه في ميه سخنه بتغلي لمده نص ساعه، وبعد كده هسلقه في ميه بتغلي على النار بالطريقه العاديه من غير اي اضافات. ولما يستوي تماما هركنه على جنب. في حله تانية فيها ميه سخنه بتغلي ومعلقه صغيره من الكمون، هبتدي اسلق العدس اللي بجبه او العدس الاسمر. دول تقريبا كوبايتين، مغسول ومتصفي. بعد ما يستوي نص سوا مش سوا كامل هصفيه واحطه على جنب. هحمر بقى كوباية كبيرة من الشعرية في معلقتين زيت. أول ما الشعرية تاخد لون ظريف وحلو هقوم جايبة العدس اللي أنا مسوياه نص سوا، أضيفه على الشعرية وأحط عليهم كوبايتين كبار من الرز المصري المغسول المتصفي ونقلب. واحط له بقى ميه سخنه عادي كاني هسوي الرز بالطريقه العاديه، وملح ومعلقه صغيره من الكمون. وطبعا تدوقي الرز عشان تتاكدي ان ملحه مظبوط. هتغطيه وتسيبيه يستوي على نار هاديه لمده ربع ساعه. البصله بقى بتاعت الكشري، بصلايه كده متقطعه شرايح، وهرش عليها رشه ملح ومعلقتين كبار من النشا. والنشا بقى هو السر اللي هيخلي البصلايه مقرمشه. هنفرفط البصل كده مع النشا وفي زيت غزير وسخن، ونبتدي نحمر البصله. خلي بالك هتاخد لون على طول فتبقي قريبه منها، عشان اول ما تتلون كده تقومي على طول رافعاها من الزيت وتحطيها على ورق مطبخ. الرز استوى وفظيع، ريحته خطيرة ومفلفل ويجنن. طبعا عايزة تزودي كمية العدس اكتر من كده براحتك. انا بحب اشيل شوية من العدس على جنب وقت الغرف كده، ايه كإضافة نحب نزود او حاجة. فظيع، بصوا مقرمش ويجنن. هسيبه على جنب يهدى شوية من غير ما اغطيه. الصلصة الحمرا بقى، 4 فصوص كبار من الثوم في معلقتين زيت. اول ما يصفروا هنزل عليهم ب4 طماطميات كبار مضروبين في الخلاط، معلقه كبيره من معجون صلصه الطماطم، معلقتين كبار خل، رشه سكر، ملح وفلفل، معلقه صغيره من الكمون. ونسيبها تغلي لغايه ما تتسبك وتبقى تمام. نيجي بقى ايه للدقه بقى الخطيره. الدقه على البارد، كوبايه من الخل قدامها بالظبط بنفس الكوبايه كوبايه ميه، و4 فصوص كبار من الثوم المفروم، عصير ليمونة كبيرة، ملح وفلفل، ومعلقة صغيرة من الكمون. ونقلب وتبقى كده الدقة الخطيرة بتاعت الكشري جاهزة. هنغرف بقى ونزود عدس، وطبعا المكرونة أي نوع تحبيه. أنا سلقتها وفرفطتها بشوية زيت عشان ما تبقاش معجنة. وبعد كده بقى ايه الدقة الفظيعة وشوية من الحمص والصلصة الحمراء الخطيرة بتاعت الكشري وكمان البصلة المقرمشة. رهيب يا جماعة، بجد ضروري تجربوه، ان شاء الله الوصفة تعجبكم.